طبعا اليوم شباب نقدم لكم نكت جميلة من قبل حسين الحجي، ويتفضل حسين الحجي بإلقاء نكتته الجميلة. يلا حسين الحجي، اريد نكتة. اكو اثنين، واحد عنده حظ وواحد مو عنده حظ. هذا المو عنده حظ يوميا ينام جوا الشجرة، واللي عنده حظ ينام فوق الشجرة. اجت الشرطة بالليل، قلت له هذا المو عنده حظ. يوم ثاني هم جو الشرطة، قلت له هذا المو عنده حظ. يوم ثالث هذا المو عنده حظ، قال له عنده حظ، قال له خلنا ننام فوق وانت تنام جوا. ناموا فوق وهذا نام جوا. اجت الشرطة قالت خطية، خلنا نقتل هذا فوق، يوميا كاتبين هذا. يلا شباب سكوت، نتقدم الى حسن الحجي بلقاء نكتته الجميلة. تفضل حسن الحجي. اكو بنية ابنها سقط، راحت تزور الكاظم، الصايع قداها يم ابو حنيفة. ابو حنيفة. يلا كمل كمل. ابو حنيفة. يلا كمل. يم ابو حنيفة. ايه. قالت له يا الكاظم، حطت بيه ربع، حطت بيه ربع. ايه. قالت له يا الكاظم نجحتني، دخيلك يا الكاظم. جاء ولد براها قال خالة خالة هذا مو الكاظم، هذا ابو حنيفة. قالت له شنو؟ جيب الربع جيبه. يلا نجي وصلنا الكرار الحجي ويعطينا نكتة خرافية. يلا كرار الحجي. بعد ما رايح بعد الدوام واجى دق الباب، قال دقدور، قالت له امه منو؟ قالت له انا. قالت له انت منو؟ قالت له انا رايح. قالت له الله يا الله. نتفضل علاوي الحجي المصلخ ويلقى نكتته الجميلة. يلا علاوي. نجيب اللفة.